السلام البنات، السلام حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم الفيديو شوية مختلف على les vidéos الاخرين. اليوم بغيت نوريكم بعدا قبل ما نبدا واحد les pinceaux وصلوني اول مرة صراحه. غناخذ واحد le site اللي لقيتو vraiment زوين وفيه داكشي رائع بالنسبة للحوايج، بالنسبة les accessoires، بالنسبة انا يلاه توصلت ب les pinceaux ديالهم، vraiment كلهم les pinceaux professionnels. لقيت بانهم حتى المكياج كي estomper يوه بواحد الطريقة اللي زوينة بزاف بزاف البنات. ونزيدكم حاجة اخرى، بان هاد le site هذا une fois كتاخدي منهم شي حاجة دغيا كتوصلي بها، ماشي بحال les sites الاخرين خصكي مده وانت كتسايني. مثلا الا دفعتي la commande كيخصك تسايني شهر ونص، des fois حتى 2 mois عاد كيوصلك داكشي اللي نتيا طلبتي اولا اللي خديتي. هاد les pinceaux هادو انا وصلوني دغيا، même pas يمكن حتى شي 15 jours وصلوني، وبثمن vraiment خيالي. دابا نقول لكم الثمن في صندوق الوصف. و le site زوين بزاف البنات، ضروري تدخلوا ضربوا فيه شي طليله. المهم انا اليوم كيفاش غادي présenter لكم هاد les pinceaux هادو؟ غنخدم لكم واحد ماكياج خفيف وزوين ونيت. بزاف ديال البنات طالبين مني ندير لهم ماكياج، donc انا غادي نعطيكم اليوم ماكياج بهاد les pinceaux اللي هما vraiment professionnels وعجبوني بزاف. المهم تبعوا معايا وحتى انا معكم. المهم البنات، ال pinceau عجبتني بزاف. هانتوما الا شفتوا ما واخداش حتى ال fond de teint، ما خداتش ال fond de teint. كما كنعرفوا انا عندي déjà pinceau اخر، الا بغيت ندير fond de teint لوجهي كندير بزاف، وخا كناخذ بال pinceau كله كيبقى ليا ال fond de teint لداخل في la brosse، وفاش كندير في وجهي ما كيت étaler ش ليا مزيان بحال دابا. Vraiment عجبتني هاد la pinceau هادي، وكما سبق وقلت لكم البنات باثمنه اللي خيالية. دخلوا ضروري تضربوا شي طليله وتشوفوهم. غنخلي لكم في الاخر le site ديال هاد les pinceaux هادو وضروري تشوفوهم. المهم من بعد ما غندير ال fond de teint automatiquement نيشان غنمشي لل fard à paupières. غنخدم كما قلت لكم غنخدم سموكين. اول حاجة غنحتاج في السموكين هي يكون عندي شي palette بحال هكا يكون فيها la couleur اللي هو noir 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 بحال هكا، ما عرفتش كيبان لكم noir نيت. المهم هذا غنحتاجو، وغنحتاج واحد palette اخرى فيها واحد le beige اللي كيعجبني، هذا نقدر نخدم حتى بهذا. وغادي ندير ال pinceau اللي سبق وقلت لكم كيعجبني بزاف ال pratique ديالو. و bien sûr ما نساوش انني غنخدم بهاد les pinceaux اللي سبق وقلت لكم. نسيت ما قلت لكمش راه 20 واحد، يعني 20 pinceau كلهم زوينين بزاف. المهم انا غنبدا الخدمة وتبعوا معايا.